فقد جاء النبي صلى الله عليه وسلم إلى شاب من شباب الصحابة كان يخدمه ويقوم على وضوئه، شاب في 17 من عمره، هو ربيعة الكلب رضي الله عنه. كان يبات في المسجد، ليس له متاع وليس له زوجة. فلما رآه النبي صلى الله عليه وسلم يقوم على خدمته ووضوئه أراد أن يكافئه فقال: سلني يا ربيعة، سلني، ماذا تريد يا ربيعة؟ قال: يا رسول الله دعني أفكر. قال: لك ذلك. فجاءه من الغد فقال: سلني يا ربيعة. قال: يا رسول الله نظرت في الدنيا فوجدت أن الله قد كتب لي ما فيها، وإني أسألك مرافقتك في الجنة. شاب في 17 من عمره يطلب الجنة. قال: وغير ذلك يا ربيعة؟ قال: هو ذاك. وهذا في الصحيح. وفي خارج الصحيح قال: ومن علمك ذلك؟ أنت شاب صغير تسأل هذا السؤال العظيم. كان النبي صلى الله عليه وسلم يظن أنه سيطلب شيئا من متاع الدنيا يتزود به، من مال يبني به بيتا ويتزوج. قال: ليس إلا ذاك. قال: يا ربيعة فأعني على نفسك بكثرة السجود، أي بكثرة الصلاة، بكثرة الصلاة. فانظروا ماذا يريد هؤلاء الصحابة رضي الله عنهم. وهذا فريق من الأنصار فيما يتداور الحديث بينهم شكى بعضهم إلى بعض ما يعانوه من سقي الماء في مزارعهم، وكانوا أصحاب زراعة. فقال بعضهم لبعض: لو أنكم تسألون رسول الله عز وجل فيسأل الله أن يفجر لنا ينابيع في هذه الأراضي تكفينا المؤنة. فقالوا: هيا بنا ننطلق إلى رسول الله. فانطلقوا، فلما رآهم النبي قال: مرحبا بالأنصار، لقد صادفتم ساعة إجابة، تسألوني أسأل الله يستجيب لكم، فاسألوا ماذا تريدون. فنظر بعضهم إلى بعض وقالوا: الدنيا تريدون، الدنيا تريدون. فهانت عندهم الدنيا وأصبحت حقيرة، ونسوا ما جاءوا يطلبونه من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقالوا: يا رسول الله ادع لنا دعاء، ادع لنا ولأولادنا. فرفع النبي صلى الله عليه وسلم يديه وقال: اللهم اغفر للأنصار وأبناء الأنصار وأبناء أبناء الأنصار. فرجعوا وقد امتلأت قلوبهم سرورا وفرحا بدعاء النبي صلى الله عليه وسلم.